الحب يا ناس أهم حكاية، معروف من يومه في كل رواية. الحب النقي عايزينه يعود، في كل شيء أصبح مفقود. الحب حلو يا خلق الله، بلهجة خيبة إحنا ظلمناه. بحب المصالح، بحب المطامع، بحب ملوث ما نعرفنا وياه. عايزينه تاني بجد يعود، ينور كل أهل وجود. الحب الصافي، الحب الناقي، صاحب معنى عظيم لخلود. اللي بيه هنكون في أمان وبصدق كبير قوي في الكون، ويعيش الكل بقى بإحساس في تعامل شامل بين الناس. ويعود بقى حب الوجدان لعهده اللي كان زمان. حب حقيقي ما يخليش تلوث تاني بينا يعيش. الأهل يخافهم كتير على بعض، ويرعوا ظروف برضه بعض. وجارك يبقى أهم أمان مهما كان حواليك بركان، وانت برضه حمله أمان مصدر خير له وسلام. وصديقك يبقى بجد صديقك، مش وقت الشدة تملي بعيد. ملوش وجود كده في الكون، صداقة ايه بكده تكون. عايزين الحب يا كل الناس، بسلاحه يدوس على كل الناس، ويخلي الناس معجونة بكده، في خليطة أكيد موزونة بكده، ترضي جميع خلق الكون، وترضي بكده رب الكون.